السلام عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم، تحية طيبة لجميع السيدات والسادة المتابعين الاوفياء اللي كيتابعونا في كل مكان. تبارك الله عليكم الاخوان. اليوم كنتواجدوا في السوق الاسبوعي السبت بنسوده اللي كيتواجد في فاس. غادي نحاول انني نقول لكم الاثمنه ديال الخضار من بعد التساقطات المطريه الاخيره. غادي نحاولوا نشوفوا الاثمنه واش تراجعت شي شوية في السوق، واش الاثمنه باقا كيف ما هي. في هذا الفيديو الاخوان غادي نحاول نقول معكم جميع الاثمنه. خليكم الاخوان معنا، وبطبيعة الحال كنختاروا لكم يعني احسن خضار واحسن جوده. ضروري بطبيعة الحال نختاروا لكم احسن خضار اللي كيكون هنا في السوق. غادي نحاول نقرب لكم الاثمنه. شحال داير؟ 120. الله يعاون. تحيات. نعم، الله يبارك فيكم، تبارك الله وسلام، خيرات اللهم بارك. هاد البصل رايح 100. مليح دائما المليح. دائما مليح. انا راه كنشوف المليح فاش كنجي عندكم وصحاب، كنجي غير هكاك ولا راه على المليح. ها زيد هذيك بطاطا، شنو قلنا؟ بطاطا. 120 عاوتاني راس السوق. راه السوق تبارك الله. الشفلور 100 ريال. لا. لا، هذيك 160. 160. الشيفرولات 100. الشفلور اخويا 100 ريال، هذه 260 ريال، مطيشه 10 دراهم، ديالي في 260. شحال قلنا مطيشه؟ 10 دراهم مطيشه، صبحت غالية دابا، مطيشه راه غالية. خيزو 100 ريال. دير وزير واحد. درهم 160، نجر 140 ريال. زيد زيد، مرحبا. نجي. حقق هذاك، حقق. 5 دراهم. فلفل 10 دراهم، خيار 140 ريال، حامض 100 ريال. ولينا هنا الجبان. الجبانه 260، فول 160 ريال. فول 160 ريال. ها خوخ 160. ليمون ليمون. ليمون 100 ريال الليمون. ليمون 100 ريال. الحار الحار 10 دراهم. 10 دراهم. السوريس 240 ريال، السوريس صبحت غالية. شحال؟ 240. 240. 240. عندنا القوق 160 القوق. مرحبا. المنظار 160 حتى هو. المنظري. المنظار 160. التفاح 15 درهم، التفاح 300 بحال بحال. ريال. التمر البيض احمر. بحال بحال. هذا بس صبحت غالي، بس السلاوز غالية. البنان 240 ريال. 240. البنان 240، النافل 140 ريال، 120. 140. كيفاش بالك السوق اليوم؟ السوق اخويا غالي. زعما على حسب الشمس السير. هاد القوق شحال ديال القوق؟ القوق اخويا 160 اخويا. 160. جاك السوق اليوم؟ ما كاين. دابا انت دخلت ال marché وشفت يعني السوق كيفاش داير؟ لا اخويا، الدرويش ما ياكلش اخويا. ياك الثمن كاين الثمن. كاين الثمن اخويا. وزعما طاحت الشتا واخا طاحت الشتا، واخا هذا الشارك عارف دابا السلعة غالية اخويا. السلعة غالية، عندك الصح. السلعة غالية عندهم ماشي عندنا هنا، عندك توصل هناك وصل بالثمن. تبارك الله، ديما كندخل السوق كنلاحظ بانكم انتم هم الوحيدين اللي كاين راه السوق ديال الخضرة. عرفت نخلطوا، فهمتيني؟ الناس نخلطوا. شنو هي الاسواق اللي كدير من غير السبت هنا؟ تندير اخويا تنديروا البهالين. الهالي. وتنديروا غير السواق عند المسيرة. دابا حبسنا، نخدموا غير يومين في السيمانه، 3 ايام. يومين في السيمانة. على حسب هاد الغلاء هذا. الله يسخر اخويا، الله يجيبكم التيسير. الوالدين. نتمنوا من الله يكون خير للجميع. كما كتلاحظوا الاخوان، تبارك الله والصلاة على النبي، الخضرة انتم سمعتوا الاثمنه ديالها كاملة، وحنا طبيعة الحال يعني كنجيو باش نقول لكم الاثمنه ونقول لكم الاجواء كيفاش دايرة ديال السوق دائما. وتبارك الله عليكم وشكرا بزاف الاخوان.